كلهم ان شاء الله هينجحوا باذن الله. مين اللي عايزاه ينجح يا حاجه؟ انا عايزه كلهم ينجحوا. ليه بقى؟ عشان كلهم كويسين. طب ايه اللي عاجبك فيهم طيب؟ او ايه اللي عاجبني فيهم؟ طول بعرض بارتفاع كده وكده. لا البرنامج بتاعهم انتخابي يا روسين؟ اه اولاد ناس محترمين يعني مش محتاجين حاجه، مش محتاجين المنصب اصلا. طب عايزه منهم ايه؟ ايه الطلب اللي انت بتطلبيه؟ ان البلد تبقى كويسه، يعملوا ينظفوا المدارس دي اللي واقعه ضاع على الولاد، يعملوا حاجات كويسه في البلد. انتخبتي مين يا حاجه؟ انا لسه ما انتخبتش حد. داخله؟ اه. عارفه هتنتخبي مين؟ لا انا معيش بطاقه مش هنتخب، انا جايه كده زياره كده.